ابني الحبيب، بنتي الحبيبة، ما تخافش. الضيقة اللي في حياتك آخرها فرحة، والحزن اللي في قلبك هيتحول لضحكة مش هتفارق وشك. الأزمة هتعدي والمشكلة هتنتهي، والأيام الصعبة هتخلص. بعد كل ألم راحة، وبعد كل صليب قيامة. يسوع إله النهايات السعيدة، ليكون اتكالك على الرب. ما تقلقش، أي فترة مش لطيفة انت بتمر بيها هتعدي بمرها وحلوها، هتمر وتسيبك. صحيح هتعلم فيك، بس هتعلمك كتير. وحط في بالك انك جميل في كل حالاتك، وما تستاهلش غير كل اللطف اللي في الدنيا. واهم حاجة، خليك واثق من ربنا، واعرف انه مش ناسيك ومعاك دايما. اطمن، ما تقلقش. آمين.